شباب يوم سوينا حلاوة جبنه كوبانيه، ليس حمصية وليس حمويه، سرقوا منا هالاسم وتبلوا علينا، قال هذا من عنا. واحد حمصي وحموه اجى لعنا الضيف على كوباني، نحن سوينا حلاوة جبنه وهن شافوا حلو علمناه وراح لحمص وحموه، واحد بيقول حمص وواحد بيقول حما، بالاصل من كوباني، اذا بترجعوا تاريخ من كوباني. يعني ليش ما بعرف كيف سرقوا منا الاسم، يعني شوفوا لها المنظر ما شاء الله وتبارك الله، بس اصله من كوباني حلاوة جبنه، بس هن اجوا ضيف لعنا وسرقوا منا طريقه وقاموا تبلوا علينا، قال هذا من نحن بنسويه، نحن مخترعناها، بس بالاصل كوباني اخترعوه. وبوس روحكم، لا تنسونا ال like ومتابعة، واهم شيء متابعه. عم تحطوا لنا ال like على عيني، بس ليش ما عم تحطوا متابعه؟ بس شوفوا لها المنظر، يعني ما بتستاهل like؟ دخيل قلبكم، ابوس روحكم. ولا تقولوا بالحمصيه وحمويه، هي اصلا من كوبانيه. شوفوا لي هالمنظر، دخيل قلبكم، like ومتابعة وهربجي.